السلام عليكم، لاباس بخير مزيانين. نتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. هذا غير شرط تسماجي فيديو. انا درت الدجاج هنا، درت له التوابل والقزبر والبصله، ودابا غادي نردو يتشوى غير في الفران هكا يطيب بلا مرقه بلا حتى شي حاجه، غير ديك البصيله هي اللي غتطلق الماء ديالو. دابا غادي نغطيها ونخليكم مع النهايه. كانت هذه هي النتيجه ديالنا، الدجاج في الفران مشوي كيجي على طريقه زوين ما شاء الله. بالصحه والراحه، نلقاكم في شرط اخر.